جائزة بوشكاش. انت كيفاش بوشكاش؟ اغلبيتكم تكونوا شفتوا نهار سجل زلاتان ميقصيه على الانجليز وخدا جائزة احسن هدف في العالم، ولا نهار فاز اوليفي جيرو بالجائزة في 2017 على حساب هذا الحارس، وقالوا بان الحارس هو اللي كان كيستاهل. اغلبيتكم تكونوا شفتوا الهدف اللي سجل رونالدو على بورتو بتسديده قوية. هذا الهدف كان اول جائزة من جائزة بوشكاش. ولكن شكون هو بوشكاش؟ بوشكاش واحد اللاعب مجري هداف فترة الخمسينيات والستينيات. اللي ما تعرف منتخب المجر هو منتخب قوي فترة الستينيات، ومازال غنرجعوا له من بعد. منتخب المجر تعدى علينا بالرجل. بوشكاش سجل 512 هدف في 528 مباراة، حيت ليه سجل 84 هدف في 85 مباراة مع منتخب المجر. وكتكريم هذا اللاعب جوزيف بلاتير في 2009 غادي يعلن الجائزة على اسم هذا اللاعب 3 سنوات من بعد الوفاة ديالو. لعب في الدوري المجري ومع ريال مدريد وعدة فرق. ما تنساش دير متابعة باش يوصلك بحال هاد المعلومات.